مبروك علينا سيدي عبد الرحمن، مبروك علينا الحفايض، مبروك الشريفه، مبروك علينا، مبروك علينا الحفايض وعلى سلامة البنيه. الله يرحم الوالدين مولاي احمد، الله يجازيكم بخير، وقفتوا مع البنية في الولاده. اييه مولاي احمد، راكم عملتوها بحال بنت ام، الله يجازيكم بخير. الله ودي راها بنتنا، والحاجة اللي دارت كل شيء الله يجازيها. الله يرحم الوالدين الحاجه، الله يخطيك خالتي. وانت راه الوالدة هذه، تبارك الله على الوالده. ايوا الحاجه، كاين شي رفيسه ولا والو؟ موجودة مولاي احمد، واخا الصراحة راه الرفيسه خاصها توجدها مي نفيسه. ايوا صافي الحاجه، نوضي بركة من الهضرة الزايده، سقي لينا الرفيسه وما تكتريش هاي الحلبه. يلا واخا مولاي احمد، هي الاولى. الرفيسه الرفيسه الرفيسه. ايوا يلا هدى، نوضي تقعدي عاونيني. واخا واخا، انا جاية. الحاجة تبارك الله عندها واحد الرفيسة دايزها الكلام. يعني النساء كي دايرين، الله يخليها سلعه. ويلي يهودا، انا داك العقروشه كتفقصني كتفقصني، انا داك العقروشه. حتى انا زيديني عليك. بنتها ولدات وجالسه مبنده ليا تماك، ما تسلقلكش حتى بيضه، وجالسه زايدها بالنخوه على النخوه. انا شي نهار هدى غنشير عليها بشي زلافه، كتفقصني. عملتوا لها بحال بنتكم. الله يجازيهم بخير. ايوا ولدي عبد العالي، مريم، ايوا شنو ناويين نسميو العزري؟ واش نقول لك الوالد، انا قلت لمريم نسميوه اسلام، ولكن هي ما بغاتش، وقلت لها سميه اللي بغيتي. كون هاني يا وليدي، من داك الناحية لقينا له السميه، غادي نسميوه ان شاء الله على السمية ديال بابا حبيبي سيدي عبد الباقي الله يرحمه. بلاتي لالا الياقوت، حتى نشوفوا بعدا واش تعجبهم السميه. لا سيدي بلاتي، ايا سيدي الناس ما عجبتناش، وحنا اصلا من النهار اللي طاح في كرشها عطينا السميه. اينا سميه الحاجه؟ غنسميوها مولاي احمد على سميت با الله يرحمه. بوشتا. انا مال بوشتا، هذاك الشدر ما عجباتكش؟ يا ويلي يا مريم على بوستا. ايوا لا واه الحاجه، هاد الفنيكيش ما تجي شي معاه بوشتا. ايوا واش غيجي معاها مولاي احمد؟ ايوا سيدي عبد الرحمن، هاد الفنيكيش تجي معاه بحال بوجمعه، بحال الخمار. لا الوالد، من بوجمعه ولا الخمار؟ الله يهديك، راه حتى هاد السميات راه ما غيعجبوناش. ايوا صافي، هي هذيك نسميوه بوشتا. لا ماما، حتى بوشتا ما زويناش. ايوا اش بغيتي نسميوه بالسلامة انتيا؟ نسميوه ايهاب. وشكون هو انت بعدا هاد ايهاب؟ والو، غير ايهاب امير، بحال يجي cute بحالو. سير دخل الكوزينة بحالك انت، سير سير بحالك سير. وهي وهنينا انت واختك، ونوض حتى انت من هنا، خلي الناس الكبار يهضروا. يلا وصافي، انا كاع غادي نوض نخرج في حالاتي ونمشيو بحالنا، حنا مالنا ومال هاد الشيء كاع اللي ولد شي يسميه. ولدهم الصغير سيدي عبد الرحمن ولا بحال سيدي الاستاذ، شفتي مع تناسبنا. وبقيت تشوفي فيا انت، عايله من قدامي، ناقص كاع من هاد الرفيسه كلها غير نتوما. واخا فيك هذاك الشدر، غا بلاتي حتى نشدك. ها انتم السي عبد الرحمن، ها انت الشريفة الحاجه، سمعوني باش يبقى كل واحد على خاطرو، غادي نقولوا السميات ونديروا عليهم التصويت، صافي؟ ايه حتى هذا نظر الوالد. ما قلتي عيب مولاي احمد، ايه نديرو التصويت. ايوا نبداو بالنفيسه. سيدي عبد الرحمن، اش بغيتي تسميها بنتي يا مريم؟ ايوا انا عمي كنقول نسميه امين. امين رب العالمين. والشريفه ديالك سيدي عبد الرحمن كتقول عبد الباقي، ياك؟ ايه عبد الباقي. وانا مولاي احمد بوشتا. راني جاي نسولك الحاج، عرفناه بوشتا. ايوا المهم دابا كاينين ثلاثة السميات، بوشتا وعبد الباقي وامين، غنصوتوا على سميه وحده فيهم. وانتم الوالد كاع ما قلتوا السمية اللي بغيتو. حنا دابا ولدي خلينا العيالات يقولوا اللي بغاو، ماشي مشكل. المهم نوض ولدي دابا صوب ليا واحد اللوحه، نوض نقول لك نوض. اييه واخا. بجهد الله والنبي رسول الله غنسميوه عبد الباقي. حنا التصويت هو اللي غيحكم الشريفه.